حبيباتي ولاباس عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بالصحيحه وبالسلامه وبطول العمر ان شاء الله يا ربي. هاد النهار غندير معكم واحد الوصفة زوينة وغادي تعجبكم وفنه، كتجي لذيذة وراه حصرية، ما كايناش في اليوتيوب نهائيا. انا كاينه في القناة ديالي ان شاء الله. غناخذ جوج بنجالات وتبعوا الفيديو ديالي معايا من الاول حتى الاخر، وعاد غادي تعرفوا المقادير التالية كيفاش دايرة. دابا غنبدا معكم بالبودنجال، غادي نقشروه. غادي نقشروه. عشاقين البودنجال نتمنىهم يديروا هاد الوصفة، يتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر، وغادي يديروا هاد الوصفة راها زوينة وغتنفعكم حتى في رمضان ان شاء الله. في داك السحور ما كنقدوش ناكلوا المرقه، اللي قد يدير هادي يديرها، اللي عجباتو يبدا يديرها غير ساندويشات والخبيزه ناشفة، راه كتجي زوينة. انا راني حتى جربتها عاد غادي نعطيها للمتتبعين ديالي، جربتها وصدقات لي هاد الفكرة، طاحت عليا غير من راسي وجربتها وصدقات لي زوينة. قلت علاش ما نعطيهاش للمتتبعين حتى هما يستافدوا. نبدلو شوية بديك الخبزة ديال البطاطا. نقطعوه هكا باش يطيب لنا دغيا، حيت حنا ما غاديش نديروه في الماء، انا غنديرو غير في البخار. من مور ما سالينا البنجال ديالنا بالتقطاع، كندوزو كنديروا له حامضه كنعصروها عليه باش ما كيكحلناش، كيبقى اللون ديالو هو هو. كنديروا له شوية ديال الملحة، هادي نسيتها ما قطعتهاش. كندوزو كنديروه في الطنجره ديالنا ديال الكسكاس، كنبخروه. صافي وغادي نديروه يتبخر. من بعد ما بخرنا البودنجال ديالنا صوبناه، ها هو كيفاش جا، ما خليناش طاب بزاف باش ما كيجيش معجن. نصوبو عليه غير شوية هكا باش يجينا مقاد. هادو المقادير اللي قلت لكم نصوب معاه. كناخذوا طاسه ديال الطون، كناخذوا الزيتون مقطع، كنزيدو نقطعوه نرققوه، كناخذوا بصله مشلضه، ناخذوا شوية ديال المعدنوس، شوية ديال الهريسه اختيارية، اللي ما كياكلش الحر ما يديرهاش. وهادو من بعد عاد نوري لكم الطريقة ديالهم كي دايرة. كناخذوا 3 ديال البيضات، كناخذوا شوية ديال الابزار، هي شوية راس المعلقة باش ما يجيناش حر، حيت راه فيه الهريسه، وشوية ديال الملحة. واخا درت له شوية في الصليع في الطبخة، ضروري خاصو شوية ديال الملحة. صافي وكنخلطو الخليط ديالنا. دابا غندوزو معكم الطياب ديالها، تشوفوها كي دايره. ما غاديش نقطع الفيديو. ناخذ المقله كندهنوها بشوية ديال الزيت، وكنديروا التفريشه الاولى ديالنا حتى كطيب، كتسخن المقله. هاد الاكلة راه كتجي مخيرة، راه قلت لك تحتاجوها حتى في رمضان ان شاء الله، مع واحد القليه ديال البطاطا وديروها في الساندويشات وكتجي غزاله. دابا طيب لنا هادي وعاد غادي نرجعو نكملو معكم هادي ان شاء الله. هي من مور ما قلبنا الخبزة ديالنا، طابت على الوجه الاولي وقلبناها. سمحوا لي راه الصوت ديالي شوية مروحة. دابا غنزيدو لها الوجه الثاني. اللي بغات تكمل على البوطه هكا تكملها، واللي جاتها صعيبة في القليب ولا هذا تدر الفران، شعلنا الفران، واللي عرفات لا غير هكا تقلبها بلا ما تمشي للفران. دابا نغطيو عليها باش تطيب. ايوا كنتمنىكم ديروا هاد الخبزة وتجربوها على حسابي. وشوفوا البنات اللي ما بغاتش تقلبلو يدير مقلة على مقلة ويقلبها نيشان. دابا هاد المبتدئات اللي ما بغاتش تقلبلها دير مقلة على مقلة وتقلبها نيشان. ها الخبزة ديالنا كيفاش جات، غزاله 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 كتشهيها. كنتمنىكم ديروها وتردوا عليا الخبر كيفاش جاتكم، ردوا عليا في ال commentaire، وما تنساونيش من j'aime. اللي عجباتو هاد الوصفة ما تنساونيش من j'aime، راه اول وصفه في اليوتيوب. وشكرا، وكنتمنى لكم عواشر مبروكه ويبلغكم ربي لرمضان. وغير ديروها كتبوا لي في ال commentaire. شكرا، الى اللقاء.